انا بقول لك ايه. ايه يا ابني؟ هي مين اللي خارجه لابسه نقاب دي؟ ده مرات عماد صاحبنا يا ابني. مرات عماد؟ اه هو عماد لبس مراته نقاب؟ الظاهر كده، بس هي داخله خارجه على طول بتلبسه، مش عارفه تروح فين. طب بقول لك ايه. ايه انا افتكرت مشوار كده تبع الشغل لازم اروح اخلصه. يا ابني؟ ازاي انت مش جاي معايا تشرب الشاي؟ يا عم الشغل اهم، واحنا كده نشرب الشاي بعدين. سلام دلوقتي. سلام يا احمد، براحتك. كنت عارفه برضه ان انت ماشي ورايا، انا مش عارفه ايه ده. ايه ده؟ هربت مني. اكيد حست ان انا ماشي وراها. كده الموضوع فيه حاجه غلط، وانا مش هسكت. كنت عارف ان عليك هنا يا اسلام. خير يا ابني، في ايه؟ بقول لك احنا النهارده عايزين نعمل زياره لعماد. زياره لعماد؟ يا ابني عماد رغم انه ساكن في نفس العماره اللي انا فيها، بس انا عمري ما زورته، ازاي اروح ازوره النهارده يعني؟ بقول لك ايه، اكيد عماد ما يعرفش ان مراته بتخرج من وراه، فمش هنسيب صاحبنا على عماد. وبعدين يا سيدي فرصه انك تزوره. يا احمد طب احنا مالنا امال حاجه زي كده؟ ملناش دعوه. لا ازاي؟ ده صاحبنا وما ينفعش نسكت. يلا قوم معايا، ما فيش وقت. طب يلا يا احمد. شكلي اخرت على عماد قوي، مش عارفه هيقول ايه. يا عماد، ايه ده؟ روان، روان. ايوه يا عماد جاي اهو جاي. بقول لك ايه يا احمد، في يا اسلام؟ ما تسيب الناس في حالها ومالناش دعوه، وسيب اللي يخرج يخرج واللي يدخل يدخل. لا انا مش هسكت. سلامتك. ما انت كنت فين؟ كنت في المطبخ. ولو خايف عايز تمشي انت امشي، انا مش ماشي. خلاص يا احمد خلاص. ده هو في حد بيخبط؟ في حد بيخبط. مين ده؟ ما اعرفش، هروح اشوف، ممكن يكون بتاع الكهرباء، هروح اشوفه بقى. ماشي. حاضر جاي اهو. السلام عليكم. وعليكم استاذ السلام. عماد موجود؟ ايوه موجود. طب قول له اسلام عايزك. طيب ممكن تستنى هروح اناديه واجي. حاضر. ايه ده ايه ده ايه ده؟ هي دي اللي لابسه نقاب؟ احمد ملناش دعوه بقى. ملناش دعوه ايه؟ لا ده انا كده بقى ما ينفعش اسكت نهائي. ده الموضوع كده اكيد ان فعلا في حاجه غلط. احمد احنا نزور عماد خفيف خفيف وهنمشي. نهار ابيض، ده اللي كان ماشي ورايا، ده ممكن يعرف عماد كوسي بحاجه. هعمل ايه دلوقتي؟ يا رب يا رب. اسلام صاحبك بره ومحتاجك، بيقول عايزك. اسلام؟ اسلام جارنا؟ هو فين؟ واقف بره على الباب. يا روان انت موقفه ليه؟ مش انت بتقولي اسلام ده وكل اللي بيساعدنا هو اللي بيديك الفلوس؟ ما انا قلت ما دخلوش غير لما اجي استاذنك الاول. لا عيب عيب يا روان، ده راجل صحه فضل علينا. لا دخلي بسرعه. حاضر. اسلام جاي وهيقعد معايا، انا خايفه يفتح معاه الموضوع بتاع الفلوس ويعرف ساعتها انا ما باخدش منه هو الفلوس. هعمل ايه؟ هيعرف ساعتها انا بعمل ايه، بجيب الفلوس منين؟ اتاخرت كده لا كل ده بتقول له يعني؟ ايه ده يا احمد؟ ده جت اهي. اتفضلوا يا جماعه، هو منتظركم جوه. ماشي يلا. اسلام معلش انا عايزاك. خير اتفضل. انا بس فاهمه حاجه لجوزي، مش عايزاك لو انت. طب لو في اي حاجه يبقى كلميني بعدين. يا اسلام استنى بس يلا يا اسلام. حاضر يا احمد. عماد احمد عامل ايه؟ الحمد لله. صح اخبارك ايه؟ الحمد لله. انت عرفت ان انا تعبان جيت تزورني؟ يا عمر ربنا في الصحه. الف سلام عليك. اسلام هجيب لكم حاجه تشربوها. خلاص ماشي، اعمل لنا حاجه نشربها يا روان. انا مش عارف بس هرد لك بس اللي انت بتعمله معايا ازاي ده يا اسلام. على ايه بس يا عمده؟ ده احنا جيران في العمار. انت جمالك مغرقاني، انا مش عارف هقول لك ايه بس. لا الف عماد. سلام عليك، ما تقولش حاجه. بقول لك ايه، عايز اسالك سؤال. اتفضل. هو انت ما سالتش نفسك مراتك بتجيب الفلوس دي منين؟ احمد ملوش لزوم الكلام ده. لا لازم يعرف كل حاجه، ولا هتستغل ان هو تعبان وتدور على حل شعرها. انت بتقول ايه؟ انا مش فاهم حاجه. ايوه يا عماد، مراتك كل يوم بتلبس نقاب وبتخرج يا عماد، وبصراحه كده جيت عشان اعرفك، طلعت ان انت كمان تعبان وما تعرفش حاجه. احمد ما ينفعش الكلام ده. لو انت راضي على نفسك كده يبقى انت بقى اللي تستاهل بصراحه. احمد يلا نمشي. انت ايه الكلام اللي انت بتقوله ده يا احمد؟ العلاج والفلوس والحاجات دي اللي بتجيلي الاستاذ اسلام كتر خيره هو اللي بيبعت لي المعونات دي كلها.
استاذ اسلام غريبه، انت يا اسلام اللي بتساعده؟ انت اللي بتبعت له الفلوس؟ انا مش فاهم حاجه. ايه يا عماد اللي انت بتقوله ده؟ شفت يا اسلام؟ شفت؟ عشان تعرف ان كان لازم نيجي هنا. ايه ده بس يا احمد؟ وطي صوتك. لا ما اهداش، عشان الامور اللي زي كده مش معنى ان هو تعبان يبقى مفيش حد يقف معاه. هو ايه ده؟ هو بيقولوا ايه؟ هو ايه الكلام اللي بيحصل ده؟ لا استنى، ما انت وهو انتوا بتقولوا ايه؟ الكلام ده ما حصلش، ما تصدقوش يا عماد. امال بتلبسي نقاب ان شاء الله؟ انا بروح اشتغل، وبعدين انا بلبس النقاب عشان يعين الناس اللي ما بترحمش، وعشان واحد زيك انا عارفه ان يجي يسالني السؤال ده. تقدر تقول لي كنت ماشي ورايا ليه؟ ها؟ لقيتك خارجه يعني ولابسه نقاب اول مره تلبسيه. روان قلت اطمن على مرات صاحبي. روان، يعني استاذ اسلام ما بيعطليش الفلوس؟ مش هو اللي بيساعدنا؟ لا انا بشتغل عشان عارفه ان انت هتمنع الشغل، وبعمل كده عشان اساعدك والله، عشان عارفه ان انت تعبان، وعشان ما تحاولش للناس قلت انزل انا واشتغل. واسفه ان انا قلت لك ان اسلام اللي بيساعدني، انا كنت بعمل كده عشان ما تقوليش انت بتجيب الفلوس دي منين. يعني انتوا جايين النهارده عشان تقولوا لي ان مراتك وحشه ومراتك بتستغفلك، مش جايين اصلا عشان تسالوا عليا؟ عماد سامحنا يا صاحبي، بس احنا بصراحه لما لقيناك تعبان قلنا هي استغلت الفرصه ان محدش هيدور وراها ولا يسال عليها، فتعمل اللي هي عايزاه. كنا خايفين عليك برضه. على فكره بقى انت اللي حطينا في الموقف ده. انتوا فعلا لو كنتوا خايفين قلت عليا لك بلاش. كنت جيتوا سالتوا عليا من زمان. لو انتوا صحاب بجد وجدعان كنتوا وقفتوا جنبي، لكن انتوا بس استغلوت بس ان مراتي مثلا طالعه لابسه النقاب، فانتوا قلتوا تمشوا ورا واحده تعرفوا هي بتعمل ايه. خلاص بقى يا صاحبي، حقك عليا. حقك عليا. احب فاطمه. حقك عليا. انتوا من النهارده ما ينفعوش تبقى اصحاب. بعد اذنك يا عماد، سامحني في الكلام اللي هقوله ده. بعد اذنكم اتفضلوا بره. عماد سامحنا. اتفضلوا بره. يلا يا اسلام. انت عارف يا روان، على قد ما انا فرحان اللي انت طلعتي بريئه من الكلام اللي كانوا بيقولوا عليكي، على قد ان انا زعلان ومكسور ان انت طلعتي تشتغلي. ايه الكلام اللي انت بتقوله ده؟ انا عمري ما فرق معايا الكلام ده خالص، ان انا بشتغل او لا. انا اللي يهمني مصلحتك وبس. انا عارفه ان انت تعبان، فيها ايه لما اقف جنبك؟ ما انت ياما وقفت جنبي وانا تعبانه، فيها ايه لما نشيل بعض؟ انا هفضل واقفه جنبك وعمري ما هسيبك. انت السبب، انت اللي حطيتنا في الموقف البايخ ده. ما قلت لك بلاش؟ انت اللي صممت. ومش كده كمان، ده مراته مفهماه ان انا اللي بساعده. خلاص يا اسلام بقى، احنا حاولنا نصلح غلطنا وبعدين غصب عن الواحد برضه. تصلح ايه؟ ده انت حطيتني في موقف بايخ يا اخي. يلا يلا ان نمشي. شاء الله عماد يهدى يوم بالسلامه واحنا يبقى نصلحه ونرضيه يا اسلام. يلا. طب يلا.